عليكم، شلونكم حبايب قلبي؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم هذا الفيديو، فيديو مهم جدا جدا، طبعا خصوصا كرار سعدي. كرار سعدي الف الف مبروك لك يا صديقي العزيز كرار سعدي، والله فرحت لك من كل قلبي، وان شاء الله الموفقية والنجاح بهذا القناة الناجحة يا رب، والتوفيق كل اليوتيوبر يا بدون استثناء، اي شخص على اليوتيوب يا رب توصلون اكثر من مليون ومليونين وثلاثة واربعة يا ربي، تحقيق الامان ان شاء الله. شباب كل من يشوف هذا الفيديو يشترك بالقناة ويخلي لايك وتعليق حلو مثلكم يا ربي، ان شاء الله ازيد قناتي وان شاء الله افرح بالمشتركين انا ايضا. طبعا اعيد واكرر الف الف مبروك كرار سعد على هذا الانجاز اللي حققته، وصولك الى المليون مشترك. مثل ما تشوفون قدامكم شباب قاعد تزيد المشتركين عند كرار سعدي، زاد عنده واحد هسه مليون مشترك، يعني فرحة كلش حلوة. ان شاء الله كرار سعد راح حينزلنا فيديو جديد نفرح به باحتفالية مليون مشترك يا رب، ان شاء الله توفيق وشكر وتنجح القناة وتوصل اكثر من مليون مشترك يا رب. شباب اشتركوا بالقناة واللايك وليصلكم كل ما هو جديد.